السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وفيديوهاتي دائما يلقوكم باحسن الاحوال. اليوم جبت لكم واحد الكاطو راه داير حاله في المواقع التواصل الاجتماعي. كاطو العسل، لانه مخدوم بالعسل. روحوا حبيباتي نشوفوا المقادير. انا عندي نص كاس سكر مع كاس تاع الزيت، نص كاس عسل العادي، اي نوع تفضليه تنجمي تخدمي به. درتهم هنايا في طاوة وراح نديرهم فوق الغاز على نار متوسطة حتى يبدا يغلي، ونكملوا الطريقة الثانية في التحضير. هنا البنات راني درته في الغاز وبديت نخلط فيه بالفوي حتى بدا يغلي ودار لي هذوك الفقاعات. راح نضيف مغرف صغيرة تاع بيكربونات الصوديوم، راهم معروفين وراهم متوفرين في المحلات. نخلط في الخليط تاعي حتى يولي كراميل، هو غادي يتغير اللون تاعه. حاولي تخلطيه واحد الخمس دقائق ولا. شوفوا حبيباتي راه بدل اللون تاعه. هنا بعد ما تغير اللون تاعه راح نطفي عليه ونديره في غيسيبيون باش يبرد لي. يعني حاولي باش تخليه على الاقل يكون دافي، ما تخدميش به هو هكا حامي. الخليط تاعك ما راحش تنجح لك الوصفه. هاد الوصفة تصلح كمشروع، تقدري ديرها كمشروع. انا جبتها لكم هاد الكاطو جبتها لكم باسهل طريقة اللي تقدروا كامل ديروه. انا فرغت الخليط تاعي كما قلت لكم في ريسيبيون، خلطته غير شويه وخليته قد ما يبرد لي كما نقولوا يولي دافي. ورحت جبت حبه تاع بيض الاولى، ديروا هنايا غير بالحبه البيض وخلطي، تخلطي مليح مليح حتى ينسجم هذاك الخليط والبيضه تاعنا تدخل مع الخليط تاع الكراميل اللي رانا دايرينه. شوفوا الخليط تاعي كي ولا. هنا زدت الحبه الثانيه. هاد الكاطو يندار غير بزوج حبات تاع بيض. قلت لكم ساهل اقتصادي، والاهم حاجه شوفوا ما يشدش الوقت، واهم حاجه بنين بنين بنين، واحد البن فيه. كاين اللي قلت لكم انا سميته كاطو الحسل لانه مخدوم بالحسل. كاين اللي يقول له كاطو بان دو بيس، كان اللي يقول له كل واحد وكيفاش يسميه. انا ضفت الكاس الاول تاع الفرينه مع وحده خميره كيميائيه، قرصه تاع الملح باش تعدل لنا النكهه الكو تاع الكاطو تاعنا. وبديت نخلط. هنا اللي بغات تخلط بالباتور ولا تخلط، ولكن انا فضلت ندير لكم بالفوي. اللي ما عندهاش يعني باتور ولا اللي ما عندهاش بيترا ولا تقدر تدير بالفوي ولا بيدها. الكاس الثاني هاد الحلوى ما لقلهاش تنعجن، لفات فيك عجنتيها عرفيها بلي صاي خسرت لك، ما تعجنيهاش حبيبتي. روحي خلطي بالفوي غير بشويه. كي تشوفيها بدات تشد روحها روحي بدي تخلطيها بالاصابع، تلمي فيها بالاصابع. حول الكاس الثالث درناه. هنا البنات بدات تتلملي. راح هنا نقلع الفوي تاعي ونروح نبقى نلم فيها بيدي. حبيباتي قلت لكم هاد الحلوى هاد الكاطو يصلح ديريه كمشروع، تحطيه في القهاوي. يدوموندوه بزاف في القهاوي. هنا زدت الكاس الرابع، ولكن غادي نزيد غير بشويه، ما غاديش نكمل، ما يكمليش كاع الكاس الرابعه، روح غير بشويه. وكما راكم تشوفوا حبيباتي لموا بالاطراف الاصابع، ما كان لا تعجنوها لاخاطش لا عجنتوها عرفوا بلي صاي خسرت لكم. لموها غير بالاصابع. كي شغل شفتوا الصابلي كيما نلموه كاع الصابلي تاني ما نعجنوش باسكو يخسر، يتولي في داك العلك وكاع يخسر. غير بالصبعين
لمي الكاطو تاعك باش ما توليلكش عجينه مطاطيه. العجينه اللي تحصلت عليها شوفوا تكون طريه ما تلصقش في اليد. والكاس الرابع بقات لي حوالي ربع كاس منه. جبت البلاط تاعي اللي كنت درت فيه بابي كويسون. بابي كويسون يساعدكم بزاف، راني نقول لكم ونعاودكم شرو بابي كويسون يساعد بزاف في الخدمه. شوفوا العجينه تاعي قد ما راهي طريه، كيفاش راهي طريه، ساعدتني بزاف باش نمشيها في البلا. هذا الكاطو اقتصادي ما يشدش في اليد، بنين، وزيد ما تضليه ما تطبعيه وتعاودي تلميه، لا ديريه ديراكتومون في البلا ومن بعد قطعيه. هنا جبت هذه سباتي اللي متوفره عندها تخدم بها، اللي ما متوفرش تقدر دير بيدها ولا بالخدميه ولا تسقد هذاك الوجه تاعها غير باش تجي جهه قد جهه ما تجيش وحده عاليه وحده الاخر. دخلتها بيان سيغ طيب. هنا بعد ما طابت لي جبتها خرجتها خليتها تولي دافيه، يعني ماشي حاميه او ما تقطعيهاش حاميه، خليها تبرد شويه. قطعت الحواشي هذوك قلعتهم. دوك تشوفوا واش غادي ندير بهم هذوك الحواشي. ما تخليش الكاطو حتى يبرد عادك باش تروحي تقطعيه، خليه يكون دافي يدفى شويه ومن بعد قطعيه باش ما يبقاش يتفتت لك. قسمتها انا هنايا في الوسط ومن بعد جبت شويه معجون مشماش يعني كونفيتور، دهنت الوجه تاعي من الفوقه. وهذوك الحواشي اللي قلعتهم فتتهم بيديا وراح نديرهم من الفوقه. اللي بغات ديرهم في الاشوار ولا طب راسك اختي ديريهم في الاشوار، واللي بغات تفتتهم غير بيديها تفتتهم كيما انا فتت غير بيديا. هنا بعد ما دهنت الوجه تاعي من الفوقه بالكونفيتور راح نزيد نقسم الكاطو تاعي باش يساعدني من بعد كي نجي نقطع الحبات تاوعي. هنا نحاول كل ما ندير من الفوقه كميه من هذاك الكاطو اللي كنا طحناه دوك الحواشي، ونضرب شويه بيدي باش تلصق لي مليح هذاك الفتات اللي طحناه. الكاطو تاعي حبيباتي راه واجد، شوفوا كي خرج شهيتكم في الجنه ان شاء الله. جربوه البنات، اكيد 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 راح يعجبكم. واللي ما راهيش مشتركه في القناه واول مره يطلع لها الفيديو تاعنا اشتركي حبيبتي في القناه بيصلك كل ما هو جديد. واللي راهم مشتركين معنا ما تبخلوش علينا بالتعليقات. هنا راح نقسم معاكم الحبه باش تشوفوا كيفاش جاني من الداخل وجا طري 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 يذوب في الفم. وعلى البنة ما عندي ما نقول، ما شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.